السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إن شاء الله تكونوا في خير ونعمة. أني الحمد لله يا ربي لاباس. جيتكم من داخل Action des bons plans يا مدام. عندنا أول حاجة ال produit ال jaune dégraissant يطير على الآخر، l'éponge magique هذه سبراغول طيارة، ما ننسوش كيف كيف les gants ما نهلكوش يدياتنا، ال serviette هذه تنشف مليح ونبداها ب les poils. عندكم le poil هذا doré بالحق ياخذ العين هيك، وجينا رمضان وإن شاء الله لا فقد لا مفقودين، tout ce qui est nouveauté صورتها لكم. عندكم من كل نوع يا كريمة، أنا قدامكم من l'article بال prix متاعها. باهي، ما نقدش نقرا ال prix مع l'article يبان لكم واضح باش هكاك ما يفوتنيش الفيديو ويولي شوية منصت. الحاصيلو ركزت لكم علاش على الحاجات الجديدة كما قلنا، و surtout les verres. عندكم هذا نتاع jus هكا طيارة طيارة، خذت لي عقلي الكاسك، عرفتوا تشربوا كانكم royal عرفتوا. المهم tout ce qui نتاع كافي صورتها، هذه الصغرونة نتاع اكسبريسو تحفونة هكا عرفتوا، واحد يشرب اكسبريسو بعد شقان الفطر، الحسيلو اللي ضرب عليه القهوة، le mug هذا ما عرفتوا نتاع السحور، حكايات هكا des bols ولا les assiettes من اللوطة، ما ركزتش عليهم الحق ياسر على خاطر مش كاملين. وعندنا هذه راهي خذت لي عقلي ال bonbonnière، أنا باش نعملها للدقلة إنها ضربت عليا حسيتها تبع mode رمضان تاع دقلة. باهي، هني عندكم هني نتاع crème dessert ولا كريمة تيراميسو salade de fruits كيما تحبوا as you like. هني كيف كيف الصغرونات هذا نتاع رايبو والطوالة نتاع مين. نرجعوا للحاجة أخرى عجبتني فيها الكاس هذا نتاع jus، تنجموا تعملوها جواجم. وعلى فكرة الجواجم جواجم التونسية يعني معناتها نديرو فيها. لقيت الكاسة هذه فكرتني بها. هيا بسلامة، ملتقانا فيديو آخر.